يوسف اه. ومن بعد نسمحوا لك connexion. Connexion. Connexion عنده. كيفاش خويا، ça va؟ ولا غير الحمد لله. الالبوم تاع يوسف دانا كلش يا اخو. واحد آه. ال son ثاني مع البوي واعر. انا عندي زغنيات معاه في ما الالبوم. تومي. تعطيني وحده ما حبش. سمعت سمعت. مور رمضان نكليبيو. طلعت. نكليبيو هذيك واعرة يا نكليبيو أخو. تاع البوي. لازم يلا. ثلاثة أنت وفي وسيف ثلاثة يا. لازم ثلاثة سيف. وفي ثلاثة. باينه لازم نكليبيو. المهم رضا. نتلاقاو باينه. يا رضا، ومن بعد الحكاية هذه من بعد نحكوا واش فيها أيوه؟ في privé. هذه الحكاية واش اللي bébé؟ كانت دوكا الدور من بعد نحكوا فيها في privé. Justement مانيش حاب نحكي عليها. صح، je préfère. Privé و normal. صح. عادي. خويا صح. خير. بإذن وخير. الله. ونفروها ما كاين والو. عادي normal. ايه وعلي ديرلو ديك. خير وخير باينه يا خو. اه، هذا واش طلعت نقول برك انا. Parce que وليد العزيز. شي وكاع العالم يا. Parce que même تقدر سمعت ايوب يا اخو، من بعد نحكوا في privé و normal عادي خويا. شايف. باذن الله، باذن الله. رضا ماشي رضا اللي ما عرفش رضا. ان شاء الله فيها خير، ان شاء الله فيها خير. تما الناس تاعنا تاع الحراش يديروا الوجه ولاد فاميليا. لا لا، رضا ما هو داير والو. انا فيها رحت ليهم، شوف، رحت ليهم ما كاش ناس رحبوا بيا كيما رحبوا بيا في الحراش من الاخر يا خو. شغل يديروا الوجه ولاد فاميليا، ماشي لا قال لا، ما العباد شاء اللي الله يا خو. Voilà، ماشي قال العباد اللي زعما يديروا العيب هكا. يا خو، حراش شغل عباد برك ما يحبوش واحد يغلط في حقهم، هذا ما كان. ايه إيه، نعرف العفسه يا اخي، ماشي تعرف شغل ماشي شغل واحد شغل تفوت الدنا ليا ما تقوليش اسمح لي. ماشي ايه، ماشي تما هذه ماشي معرفه جديده ولا. Mais يا خو، الواحد شغل ماذا واحد ماذا بيصفي القلوب يا خو، راك شايف. ايوا هذاك واش هذاك هو، تريح هكذا حتى انت تطفر في كاش واحد. ريحنا، هذاك واش رانا نديرو حنا. شغل ماذا بينا شغل le rap algérien ولا l'entourage تاعنا ما نزيد. قلت لك même كي يكونوا les clashs يا خو، هاوليك شوف حنايا par exemple كي كنا بوروباس تكلاشينا معاهم كاع، مع كامي، مع فوبيا، معاهم كاع، بصح ما لحقتش اللعيب تاع اليمات وكدايا يا خو. كبرنا، on s'est réconciliés. فات، كي ما تلحقش للام وكذا تصفى. شايف. تصفى إيه. تصفى. يا اخو. بدل ما يكونش يا العيب. اخو شوف، فوبيا هالي فوبيا كان عندي مع حكايه كبيره كاع، حكايه كبيره كبيره بزاف. نشفى. عندي هنايا عيط لي، كان يعني شافي كان مع سيام جابونيه، عيطوا لي منا نجو منا. قلت له يا اخو ما نقعدوش نهضروا في تليفون. قلت له يا اخو انا فتح كنا هذاك فتحنا استوديو، قلت له اروح الاستوديو وما كاين والو. جا كيما كان الحال، جا هو وسيام جابونيه، ريحنا قصرنا حتى الصباح، كي شغل ما صرا والو، ما صرا والو، فاهم. جا غير هو وسيام، جاو هما زوج، دخلوا ريحنا قصنا على الصباح يا. Pourtant كانت عندي مع حكايه vraie حكايه اخو، حكايه يا أخو بلا ما نحكوها. L'histoire وكي جا عندي وما صرا والو، رحبنا بهم من قاش يا اخو ما لحقتش العفايس تاعك، فاهم، ما دخلتش مش للدار. خصمتوهاش انتوما. كيف c'est la même chose. حنا ماذا بينا، اسمع يا أخو. حنا ماذا بينا نهدو نفوس في كاع les cas، راك شايف. نهدو نفوس في كاع les cas. انا من بعد نحكيو انا وياك وعلى بالي. ومن بعد نحكيو في الاخر، من بعد نحكيو في نحكيو Privé. نحكيو bien، نحكيو يا Bien. خو، كي إن تجي شاء تشوف الله، كي أيوه. تجي تشوف كي تجي تشوف يا وكان كومباريو حنايا la plupart تاع les Algériens سمعوا بزاف rap français. Rap français تحلبوا لهاد العفسه يا خو، ما ولا ما ماركتش باللي ما ولاوش les clashs بيناتهم. صح. Parce que علاش فاقوا باللي شغل موسيقى هذه c'est vrai تحبها، موسيقى ديرها تحبها، mais ولات business، راك شايف. ماذا بهم شغل ولاو يخدموا كاع كيف كيف. يا اخو يا اخو معليش خلينا كمل كمل. يا خو صح، حتى في ال business. صح. راك معايا؟ صحيح. Parce que هذيك تولي في العيب وكدايا والاخر العيب يا خو ساهل وما يديش. ان شاء الله ربي يجنبنا كاع العيب ويجنبنا المشاكل وخلاص. او يوم كلاشينا. حنايا كلاشيتنا يوبي انت عليك بس. مليحة مليحة. CRB يوبي. قالوا حنا CRB، لا خاوه خاوه مولود يا يوبي كلاشي CRB. ايه نهبلهم على جال ما عادل كلاشيتنا سويسي. حنا تاني. انا شوف نحو عادل سويزي، ما نزيدش نكلاشي CR زعكوه. سويزي على سويزي. لا خاوه CRB الحراش مولود ديالي يسمى كاع. يا خو شوف شوف في الحراش هاوليك هاو اسمه. وخاوه خاوه وقالت لي تزال العالم يصوني بحالي. في الحراش هاو البوي سيبورتي لي اسمه، انا سيبورتي CRB. انا في الحراش سيبورتي هاوليك زين كاع سيبورتي CRB. CRB وحنا نحبوا الشباب، كل واحد يشي سيبورت. بصح غادتني يوبي كي قلت له حنا غير CRB، لا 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 ماما انت تسقمها. يا بصح اسمع اسمع. فيها. رايحة يا خالد بالك باللي رايحة في l'humour ما فيها.